وينها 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 هاي وينها؟ وليدي وليدي باغر، كاعد منعوله هيك مخوفتك. وليدي هاي الله سبحانه وتعالى عذبها قبل لا اني اعذبها واخذ حقك، لان الله سبحانه وتعالى ما يرضى بالظلم، ولهذا السبب زوجة ابوك فاطمة صارت مخبلة وظلت ما تعرف ليلها. أني بعد من يتزوجني؟ ليش ما يصير عندي أطفال؟ ليش؟ بابا فدوة بعد لا تعوفني. وليدي دعت عيونك، بعد بس الموت اللي يبعدنا عنك، ما اعوفك ولا لحظة بوحدك. وشغله ثانية وليدي، انا مستحي من عندك، لان اني عمري وحياتي ما صدقتك، هذلت حياتك ودمرتك. ايدك ابوسها، بس اعذرني وليدي فدوه. لا بابا انت معذور غير ابوي. يا بعد ابوك انت وليدي باغر، والله متندم والله، لان انا ما عندي بعد بهاي الدنيا غيرك انت، واستوى شفت هذا الكابوس اتمنى ما يجيني ولا اشوفه. ولهنا تنتهي قصة.